بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. ووصينا الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ربنا إننا سمعنا قال إني عبد الله انصف قال فمن ربكما يا موسى. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. إذا الشمس. ربنا أنا قارئ للقرآن ومداح A mother of pure والله الذي لا إله إلا هو له بسم الله. اسمتون چیه؟ إنا أعطيناك الكوثر. چند سالتونه؟ إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. شما چند سالگی حافظ شدی؟ قال تزرعون 7 سنين دابا.